السلام عليكم خوتي حياتي ومرحبا بكم في فيديو جديد. راهي تخلطت الحكاية في السوشيال ميديا، زاد حكاية جديدة راهي تنوض الحرب العالمية بين ريبيكا وخو وحيدة قروج بات ما طلق ماتو. ريبيكا خافها الحال وما هبتش على الزوجة نتاعو، وهذا الحال كتلكم أنا ما نحبش نشوف المرأة محقورة. قالت لو كان ما جاش نحب أختك ونحترمها كنت نسمعك وصح وذنيك. على كل حال راهي كبيرة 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 بزاف، رانا نتبعو في مسلسلات رمضان قبل رمضان. ميم خاوتي ما نطولش عليكم، نخليكم تشوفوا الفيديو. واش فريد ربحي ريبيكا، واش خصك؟ خاطينا ال 106 حنايا، واش بيك؟ déclarer لهم بلي انت اسمك فريد ولقبك ربحي. واش المزورخ، واش المحربش، واش المقطع، واش اللي يدفع في الحباس، واش يا القهوي المنتن، واش اللي يديك تقول يدين واحد معوق، واش وجه الكرفة، واش يا التشاش، واش يا القهوي، واش يا المغبر، واش يا السكرجي، واش يا الخرا. فريد ربحي انا خاطينا 106، انتوما خاطيكم 106. 106 بزاف عليكم اخويا. 106 لازم تحسب صباعتيك حتى توصل 106. طيح عليا دوك. شوف كما جات اختك واحده نشتيها، malgré هدرت بصح نشتيها. كون اليوم زرعتك روح سطر خواتهم يا العره، يا عرة الرجال، يا ني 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 ني. ضربت حبه صاروخ، درت madame courage، عم بالك صيح.